احب الرب الهك من كل قلبك ومن كل نفسك ومن كل فكرك ومن كل قدرتك. هذه هي الوصيه المتبعه. فنشكر الله أولا على هذه النعمة الغزيرة، وأيضا نشكر الله من أجل مملكتنا الأردنية على أمننا وراحتنا، ليس فقط في هذا اليوم الخير وإنما في كل أيام حياتنا. فشكرا جزيلا لكل واحد منكم. لن أنسى من تعب معنا. أحبائي، الآن صلاة على النهر. ربنا كفافنا أعطنا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، لك الملك والقدرة والمجد إلى الأبد. آمين. أيها الرب الإله، يا من باركت مياه نهر الأردن فقدست وجه الخليقة وجددتها بروحك القدوس، انظر راحما يا رب إلى هذه البلاد الحبيبة وقدسها واحرسها وليكن سلامك معها. والآن ونحن نبارك ونتبارك من هذه المياه المقدسة، نسألك أن تكون هذه المياه هي مقدسة باسم الآب والابن والروح القدس إله الواحد. آمين. الرب معكم وسلام الله الفائق كل فهم يحفظ قلوبنا وأفكارنا في معرفة ومحبة الله الآب وابنه ربنا يسوع المسيح، وبركة الله القادر على كل شيء الآب والابن والروح القدس تكون معنا أجمعين وإلى الأبد. آمين. الرب معكم ومع روحك أيضا. كل عام وأنتم بخير. كل عام تسلمين.